وبركاته. عليكم السلام حبيبي. انا جيت اليوم احاسب يا ابوك، انا جيت اليوم احاسب يا ابوك والحكي. انا احاسب بالسجن، ما احاسب بالضرب لا بالعذاب، لان طبع مرقة وطبع الزلم. انا جيت اليوم احاسب يا ابوك، انا جيت اليوم احاسب يا ابوك والحكي. انا احاسب بالسجن، لا حاسب بالضرب لا بالعذاب، لا انت بعمرك وطبع الزلم. انت يا قاعد على الكرسي تعال، انت يا قاعد على الكرسي تعال، قاعد تبيق بفلوس بفلوس. ترى نفط البصرة مين يخلف وك، ترى نفط البصرة مين يخلف وك، ترى هذا اللي بتخلون الشعب، ترى نفط البصرة مين يخلف وك، ترى هذا النفط خلوه للشهم. انت مو دكتور ما تعرف ايش بيك، انت مو دكتور ما تعرف ايش بيك، يعني ما تدري النفط بس للزلمه. شاب شايب جاي هاجر من وراك، شاب شايب جاي هاجر من وراك، احنا شو مسويين صرت لنا خصم. شاب شايب جاي هاجر من وراك، احنا شو مسويين صرت لنا خصم. هذا اطفال التقاطع ترسوه، على اطفال التقاطع ترسوه، وانت نايم واصل حسابك حلم. كافي كافي اطلع يا اخي، مو والله عيب. كافي اطلع يا اخي، مو والله عيب. اطلع اطلع، كافي اطلع يا اخي، مو والله عيب. اطلع اطلع كافي، بس عوف العلم. كافي اطلع يا اخي، مو والله عيب. اطلع اطلع كافي، بس عوف الحكم. خلي غيرك يجي بلكي يسوي شيء، خلي غيرك يجي بلكي يسوي شيء، خلي وقعة العلم لأهل العلم، خلي غيرك يجي بلكي يسوي شيء، خلي وقعة العلم لأهل العلم. شنو معنى انا ساكت؟ شنو اخاف؟ شنو المعنى الساكتين واحنا عبيد؟ شنو المعنى الساكتين واحنا عبيد؟ مو عبيد احنا تراهم العزم. شنو معنى الساكتين واحنا عبيد؟ مو عبيد احنا تراهم العزم. انا اسكت واسكت واصبر هواي، انا اسكت واسكت واصبر هواي، لان من نحكي انا انت بالنصر. الله الله، عاش لسانك، عاش لسانك. انا ابن البصرة ابن النايبات، انا ابن البصرة ابن النايبات، وانا تربات المجالس والنظم. انا ابن البصرة ابن النايبات، وانت تربات المجالس والنظم. العفو، انا تربات المجالس والنظم، وانت تربات الحرام، وعلى الحرام تفتهم. ايه تفتهم؟ بهداك بس بالعدل لا، تزوجني بروحك وابد ما تفتهم. يلا اطلع، يلا اطلع، انا جيتك بالكلام وجاي اطردك يا اخي، اخجل والتزم. يلا اطلع، انا جيتك بالكلام وجاي اطردك يا اخي، اخجل والتزم. انا ابن عباس راح احلف عليك، انا ابن عباس راح احلف عليك، انا ابن عباس راح احلف عليك. واذا ما تطلع نجيك بغير شيء، وشرط مني هدومك نجرك ترى. انا ابن عباس راح احلف عليك، انا ابن عباس راح احلف عليك، وراح نجيك بغير شيء، وشرط مني هدومك نجرك ترى. احنا ولد البصرة ربتنا السباع، احنا ولد البصرة ربتنا السباع، واحنا ولد الابي فاضل حيدره. الله، عاش عاش لسانك. احنا ولد البصرة ربتنا السباع، واحنا ولد الابي طالب حيدره. ثاير من البصرة، ثاير من البصرة امشي بزادني، ثاير من البصرة امشي بزادني، اليوم امشي بزاد سبع القنطرة، اليوم امشي بزاد سبع القنطرة. الله، عافية يا شعب يا صانع الثورات، عافية يا شعب، عافية يا شعب، عافية يا شعب، عافية يا شعب، عافية يا شعب. يا صانع الثورات. عاش عاش وراء لسانك. عليكم ورحمة الله وبركاته. بس وقفة ما اعرف شلون اوقف. نحن جئنا هنا مطالبين بحقوقنا.